ما تقولوا شعر مثل بقية الأصدقاء. شوف البقية تعلموا من أجلهم يعني شكوا بيه. أترى القصيدة اليوم كتبناها عليه. أحبك يا حمار. كسبك جندي كسبك جندي. أحبك يا حمار وأنا لا أقصد أنك حمارا بذلك المعنى، بل أقصد أنك تتحمل تصرفات الطائشة. الله. أحبك يا كلب. الله. وأنا لا أقصد أنك كلب بذلك المعنى، بل أقصد أنك كلب بالوفاء. إلك. أحبك يا خايس. نملت نملت. أحبك يا الخايس وأنا لا أقصد أنك الخايس بذلك المعنى، الله، بل أقصد أن حبك خاص في قلبي. الله الله يطيح حفظكم على هذا الشعر. روحي يا بدوي يا اخويا، روحي روحي توافي لك يوم.